التغيير الخارجي، والتغيير الخارجي قادم، والتغيير الخارجي، والتغيير الخارجي قادم 100%. شلون؟ التغيير الخارجي عندما تجد الولايات المتحدة أن جزءا لا يتجزأ من أمنها القومي مهدد، وتحالفها الاستراتيجي مع العراق مهدد، ستسحق من يقف أمام هذا التحدي. تحت أي طريقة؟ من يتصور أن الولايات المتحدة بهاونين ونعطيهم درون بالعضل ما ادري شنو يطلعون واهم. الولايات المتحدة ما دخلت إلى العراق إلا نتاج للصراع. شوف، راح أنطيك نبذة على عجالة. لا، بس قل لي طريقة التغيير اللي يصير. في ديمقراطية، انتخابات؟ انتخابات، ولكن من يعيق عملية التغيير الناعم اللي تتبناه الولايات المتحدة وحتى الأوروبيين وبالتحديد بريطانيا، من يعيق هذا التغيير سيتلقى مصير لا نستبعد فيه التصفية، لأنه ستعتبره يهدد الأمن القومي. وشوف تجربتنا مع سياسي، حزب الله. فصائل، ما أعرف شنو. شوف حزب الله بغض شنو. النظر عن الصف اللي يحميها؟ راح أضرب لك مثل. لا، بس بغض النظر عن الصف اللي يحميها. أبدا، قيادي تعبوي سياسي، لن تقف الولايات المتحدة أمام أي شخصية.